حسام، حسام بارك لي. بارك لي؟ أنا شو بدي بارك لك؟ خير إن شاء الله، هاتي لنشوف. صرت مديرة قسم؟ لا، صرتي مديرة قسم؟ إيه، وأنا شو جاني مثلا إذا أنت صرتي مديرة قسم ولا وزيرة مثلا؟ هلا هذا اللي طلع معك؟ بدل ما تفرح لي وتبارك لي وتشجعني؟ افرح لك؟ ستي فرحت لك، بس شو استفدنا إذا بدي افرح لك وأنا جوعان؟ ما هي نفس افرح. ما في أكل بالبراد، ليش ما أكلت؟ اسمعي مي، أكل البراد وتجيني متأخرة آخر الدوام تقولي لي أنا مديرة أنا وزيرة، ما عاد يمشي معي الحكي. أنا بدي إجي بدي الاقي مرتي ناطرتني، الغدا ناطرني والبيت نظيف، فهمتي؟ يعني شو بو البيت؟ ما عم افهم، ما أنا عم ساوي وأطبخ من المسا. هذا المنوال ما عاد يزبط معي، أنا بدي إياك تكوني موجودة بالبيت وقت إجي، ولاقي الأكل سخن، ما بدي موظفة ومديرة ووزيرة، عرفتي علي؟ بدي إجي لاقيكي هون، مو تجيني آخر الدوام. إيه بس ما كان هيك كلامك قبل الزواج. ستي وتغير كلامي، أخذت مرائي شيء، تغير كلامي أنا. أنا قايمة سخن أكل. اسمعي مي، قبل ما تقومي، اعتبارا من بكرة يا بيتك يا شغلك، وهذا آخر كلام عندي. شغل من هون رايح ما في. فهمت علي؟ لا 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 لا، أنا ماني عم صدق. بدك تصدقي مي، هذا آخر قرار عندي. فكري على مهلك وقرري. حسام، منيح اللي اجيت، أنا بدي دكتور، كتير تعبانة كتير. ايوه حلوة السيناريو على فكرة، كتير حلو، مبين يعني تمثيلية حلوة، يعني مو مبينة منوب مشان تنسيني موضوع الشغل. اسمعي مي، ما رح تمشي عليها القصة، بكرة ما في شغل يعني ما في شغل، من الآخر عم قلك. ها؟ يا الله حسام، مو وقتك، عم قلك لك رح موت، يا جيب الدكتور ياخذني على الدكتور. مي، عم قلك ما بتمشي عليها الاساليب، هي اللعبة مو علي، عم تفهمي؟ بكرة ما في شغل، بكرة ما في شغل، هي التمثيلية ما رح تمشي علي، من الآخر يعني، عم بعطيك إياها من الآخر. بكرة بدي إجي بدي الاقي بدل الطبخة طبختين، ولاقيكي جاهزة هون وناطرتيني، وشغل بتنسيه طول حياتك. سمعتي؟ المرض. الله لا يوفقك. ألو، كيفك جارتي؟ الله يخليكي تعي لعندي، أنا لحالي بالبيت وبدي دكتور مشان الله. إيه إيه بسرعة بسرعة ناطرتك. يلا باي. وهي ضبينا كل شيء. وأغراض الحمام ضبيتيهم؟ ايه اكيد حبيبتي، كل شيء صار جاهز. خلي لي اياكي يا سمر، عن جد لولاكي ما كنت عرفت شو صار لي. لا حبيبتي ما تحكي هيك. ما بعرف منين اجتني هالزايده هيك. انت مثل اختي، لا تحكي هذا الكلام. اهم شيء هلا انك انت ترتاحي وتكوني بخير، وهلا انا بس يجي جوزي بقول له خلينا ننزل معنا الشناتي. لوين يلا السلامة؟ شايف شنطة سفر، خير ان شاء الله؟ لعند اهلي. لعند اهلك؟ ايوه، ولا كأنه عندك بيت ولا كان عندك زوج، حاملة حالك وماشي. رجاء جار لا تضايقها، لساته جرح العملية ما طاب. جارتنا إذا سمحتي لا تدخلي بيني وبين مرتي، ممكن؟ ايه أنا آسفة، مثل ما اتفقنا. وشو اتفقتي أنت وياها أصلاً؟ حسام خلي كلامك معي، ما في داعي تزعج حدا بكلامك. سمر انطريني نازلة معك. ايه خليكي هون وطلع البيت ما في، سمعتي ولا لا؟ حسام أنا أخذت قراري، خلص، تبعت لي ورقة طلاقي على بيت أهلي. على الأقل عندي أهل بيشجعوني بيآمنوا فيني، مو مثل حضرتك. أنا ما بقى فيني أعيش مع واحد مثلك. أيوة بيآمنوا فيكي قلتي. اسمعي مي، طالما هيك حكيك وعم تكبري راس وتمشي كلامك علي، أنا اللي ما بدي إياكي. احملي حالك وروحي على بيت أهلك، يلا. نعي أنت طالق طالق طالق، يلا روحي أنت وياها، يلا.